السلام عليكم ومرحبا بكم عند نجاة شانيل. نتمنى يا ربي تكونوا بخير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشارك معكم هاد الطريقة السهلة والزوينه باش غادي نحضروا هاد اللحم. شوفوا كيفاش كيجي محمر وزوين وطيب بحال الزبدة. نتمنى ان شاء الله تتبعوني حتى الاخير الفيديو. غادي نحتاجوا اللحم، من طبيعة الحال يكون الحيمات رطبين وجداد، والكميه راه كتبقى على حسب الموجود. كناخذهم نديروهم في كوكوط، كنديروا واحد الرشيشه خفيفة ديال الملح حيت غادي نديروا السمن، كنديروا رشيشه خفيفة خفيفة بزاف صافي. وكنديروا نص معلقه ديال السمن. كالعادة طريقه سهلة ومبسطه. وما تنسونيش من les commentaires ديالكم زوينين و j'aime. غادي نديرو الكمون، نحاولوا نديرو شوية بكثرة. ندير انا معلقه صغيرة ونص. كيجي ما باينش في هذا، ما كتجيش بنة الكمون، ولكن كيجي المذاق روعه. كان نديرو نص معلقه صغيرة ديال سكينجبير. هنا غادي نزيد واحد الرشيشه. ونص معلقه صغيرة ديال البزار. شوية زعفران شعره، زعفران حر حتى هو تيعطي واحد اللذة للحم. نزيد واحد شوية وزيت المائدة غير شوية، وإلا كان زيت الزيتون يكون احسن. المهم تنديرو غير شوية مع اللحم تيكون ميدم وما كنحتاجوش يعني الروا، كنخليوه ناشف. من الاحسن نديرو غير شوية. والماء نديرو كاس على هاد القياس ديال الماء. وإلا كانت الكوكوط ما كتسدش مزيان ولا شي حاجة يعني كتخرج الهواء، من الاحسن نزيدو كاس اخر صغير صافي. وكنسدو على الكوكوط ديالنا، نحركوها شوية، نحركو ديك العطريه ونسدو عليها. ملي تبدا تصفر كنقصوا البوطه، يعني تنخليو العافية مهيله يطيب على حقه وطريقه. ها هو من بعد ما طاب. كيجي على هذا الشكل، خصو يجي ناشف. انا غادي نبدا نقلب فيه وتشوفوه كيتحمر، حيت كتبقى في الاخر غير هذيك الزويته كيتحمر فيها. وكيف ما قلت لكم المذاق زوين زوين بزاف. نتمنى تجربوها ان شاء الله وتردوا عليا الخبار. وملي تبداو طيبوا راه مرة مرة هكا قلبوه، الا بان لكم باقي خاصو شوية عاودوا سدوا عليه. هانتوما كيفاش جا صافي. دابا غادي نبداو نحطوه في الطبسيل. شوفوا كيفاش كيجي طيب على حقه طريقه. شوفوا كيفاش كيتفرتت. هانتوما التفرتيت اللي بقى ديال اللحم في الكوكوط كيجي على شكل بحال شكل طياب ديال الطنجيه. وكنحتاجو واحد شوية لوز effilé كنرشوه شوية من الفوق، كيعطي منظر زوين وحتى هو تيزيد واحد المذاق على هذا الشكل، وكيتقدم بالصحة والراحة. ايوا ما تنسوش j'aime j'aime، والى فيديو قادم ان شاء الله. بالصحة.